اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم حبايبنا؟ شخباركم؟ هلا ومية هلا بيكم. مثل ما تشوفون جاي أعزل المسواق. طبعا جاي أغسل بس الفواكه. احنا نجيب مرة الفواكه بحد والمخضر بحد. فهنا جاي أغسل بالتفاح والرمان والبرتقال. فبنات حبايب قلبي شخباركم؟ ان شاء الله بصحة وعافية للجميع. هواي مشتاقيلكم. شنو اخباركم؟ مثل ما نشوف اليوم روتيننا. طبعا يعني وجبة الغداء راح اشارككم بيها اللي هي مرقة الشبزي، وراح اعطيكم وصفة خاصة المن طبعا اللي يعانون من القحة، الأطفال وحتى الكبار. هنا أبو مسار جاي يسوي لنا الطرشي الأحمر هو أو المخلل. شوندر طبعا. هاي احنا منقعينه قبل 3 أيام، فقام أخلي عليه الليمون أقطعه طبعا، بس ملح وشوية شكر، ما تخلون بيه أي شي لا خل ولا مندوزي، يصير طعمه كلش طيب ونكهته كلش حلوة. وهاي مثل ما تشوفون هنا يلوق حلكم يا ربي، كلش طعمه طيب وسهلة. شلون المخلل احنا نسوي حامض شلغم او الشوندر، بس ها بس شوندر بدون شلغم. هنا راح ابدي وياكم الشبزي. انا قبل فترة قطعته وخليته بالفريزر. هنا طبعا هذا عبارة عن شنو كزبرة وشبيت السلق اللي احنا نسميه، وعندكم حلبة هاي خاص اللي يسوونه أهل البصرة، يسمونه شبزي. بعد أهل بغداد هناك ما أعرف شلون يحطون وياه، يمكن يسمونه سبيناغ، احنا هنا السلق. ونحط وياه لوبة. طبعا هاي لوبة أنا بس طبعا ما راح حاطة لحم. وهاي طماطة أني شارختها بالخلاط. طبعا يريد له تقريبا فوق الساعة، واحمس بيه على ما يصير ينضج ويستوي، بحيث تلقون يعني اني ثرمته كلش ناعمة او ماكينتي يثرمونه حتى بحيث ما يبين بعد المواد هاي الخضروات كلها تروح تذبل بالحرارة. ويريد له واجد هرس بالمس. طبعا اني ما اسوي بهاي الخاشوقة، بالمس احسن اقوى تسيطرون عليه. بنات كل ما يحترق اذب عليه ماي، يعني هواي تعبكم الشمسي. ترى مو شغلة عادية، بسرعة حمس ورأسا أمرقة، لا مو حلو يصير، لازم يريد له حمس حلو. وشوية ثومات، أخلي ثوم حبات وياب، بعدين أخلي له معجون طبعا بعد ما ينحمس، وبعدين أخلي له الماي. هسه دبيت عليه الزيت. طبعا بنات جربوا كلش طيب. اكو ناس ما يعرفون شلون يسوونه، شلون يسوونه، مو كلها تضبطه. فتخلون المعجون ينحمس وياه، وشوية بس كركم حطيت له شوية دارسين، اذا عندكم فلفل اسود بعد احلى. وتشوفون بعد ما حمسته طبعا وسويته، خليت عليه مثل ما قلت لكم المعجون، واظل احمس. هاي المعجون وخليت حبات من الثوم يعطي طعم ونكهة. بعد اذا عندكم اللحم مسلوق ما تحمسونه وياه، لا ليش؟ لان هذا يريد له حمس هواي. بعد قبل لا تذبون الطماطة تذبون اللحم وياه، اذا تريد تخلون اللحم بعد باللحم تكون اضبط. هنا انا ذبيت الطماطة اللي هي شارختها ومرقت طبعا. شوفوا شكله شلون صار، كلش طيب وريحته طبعا تخبل. انصحكم تجربونه، وهذه اكلة اصلا طبعا شتوية، دائما احنا نسويها بالشتاء. وهاي يتم هنا عندي البسمتي، جاي احمس بيه. طبعا احنا بنخلي بالزيت شوية، نخلي فدي ويا الزيت ينحمس، بعدين اخلي عليه الماي الحار
وهاي مرقتنا خلصت الحمد لله والشكر. وإن شاء الله يعجبكم يا ربي هاي الطبخة اليوم مالتنا، وألف عافية علينا وعليكم، و60 عافية والحمد لله والشكر. وهاي هي وجبة الغداء مالتنا خلصت. مثل ما تشوفون هنا طبعا الروتين كلش خفيف وشغله سهل، وراح اشارككم طبعا تنظيفات البيت، واحتمال هالاسبوع افرش لان شوي الجو جاي يبرد الصراحة، بردت الدنيا باردة صارت. وبعد ما خلصت طبعا شي اكيد غسل المواعين وتنظيف البيت وبخرنا ورتبنا، شي اكيد هاي بعد الغداء. وشرب طبعا شربة شاي، احنا ما نستغنى من الشاي. وهاي هنا جاي اني اشارككم بالكوم مالتي اللي جاي اشرب شاي. طبعا انا الشغل كله واقفة بالمطبخ جاي اشرب الشاي. هنا يوم شوية النهار قصير يعني شتا، في ما يتلاحق هم واحد يغسل عنده ملابس عنده في الشغلة يسويها. وكان عندي عجين يعني دائما العجين اخليه بعد الغداء اعجن فد ساعتين، بعدين يختمر بسرعة لان انا حميله ماي ادفيله حتى يختمر. اليوم راح اسوي لكم هاي الوصفة، وصفة للاطفال تفيد الكبار. القحة طبعا هاي البرتقالة كلش كنزها عظيم. راح تحفرون هاي الوصفة بس تنظفونها، بعد ما تحفرونها راح نخليها بعد هنا حفرتها اخليها على النار، وتخلون عليها نص ملعقة من الملح قليل يعني مو هواي اذا الاطفال. وتخلون كركم طبعا هاي الكركم الاصل العيدان، مو هذا الكركم اللي احنا نجيبه للطبخ يسمونها كركمية. شوية خلوا ملح مو هواي كلش قليل، نص ملعقة صغيرة حتى لا يصير مالح. وتخلون عليه طبعا تنصون على النار وتخلون الكركم ما قلت لكم، وتسوونه طبعا تعطون ملعقة يشربها الطفل او الكبار كل صحية للقحة يعني سهل. شوفوا هالكركم اني خالط هذا الاصلي. يا ربي هذا الوصفة جربوها كلش مجربة واني هم جربتها، تدرون ان عندي قحة طبعا فالحمد لله والشكر، وكلش مفيدة وهواي شفتها اني طبعا وجاي يسوونها. ان شاء الله يا رب تعجبكم هاي الوصفة. لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة وتفعلون خاصية الجرس حبايب قلبي. وباعوا هنا شوفوا هاي ملعقة حطوها للطفل، لا تذبوها غطوها، من تردون تطوا مرة ثانية هم حموها شوية على النار وطوا، لأن الطفل مرات ما يحب كل شي ياكل يشرب العلاج، فهاي برتقال يحبه. وشاركتكم هنا مثل ما تشوفون منتخبنا الوطني الحمد لله والشكر فزنا على فيتنام، والحمد لله والشكر هدف واحد. وكنا قاعدين بعد الغدا طبعا احنا هاي وطلعوا قولنا هاي الآخر شي من باقي الوقت. فرحنا طبعا ما شفت الفرحة بوجودنا، احنا سوينا بالبيت اللي احنا يمهم في الملعب. وشوفوا هنا يوسف شو جاي يسوي يم التلفزيون يم الشاشة. مع ألف سلامة ومع ألف سلامة حبايب قلبي، إن شاء الله دوم الفوز للعراق. مع ألف سلامة.